حياك الله. شلون الصحة؟ انت شلونك؟ زين الحمد لله. انا رجعت الجهاز مال المرور. انت؟ اي انا رجعته. ناديت؟ ناديت بيه رجعته. المن ناديت؟ ناديت المرور. ليش؟ تعال شوي انزل. طفيها طفيها. ناديت المرور رجعته. انت ليش ناديت المرور؟ رجعته للجهاز. من ناديته ورجعته. ايه؟ شوف برا يومين قمت احلم احلام. ايه انت هسه صاحي standard؟ ايه ما بيك شيء. ما بي شيء. 100%. حلمت مرتين. ها. بساحة الطلايع. ايه. واحد معلقني. زين، خاف ابو المرور؟ ما ادري ملثم. لا ابو المرور ما يتلثم. ملثم ومعلقني ويضرب بيه بالقمشي. بالقمشي. راحت هاي الايام، بس هسه من الايام قاعد احلم كوابيس. انت وين اهلك؟ نعم بيت التقاعد العامة. اهلك بالتقاعد العامة؟ ايه. احلم كوابيس والله، واريد دكتور يعني شوية يعالجني، هذا المرور سوى بي خوف.